Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. المهم هذا هو الفيديو الاول بالنسبه للسيستم نيرفو. سالينا مع السيستم اندوكرينيان. المهم غنشوفوا ان شاء الله السيستم نيرفو، غنشوفوا دي زينونسي دو باز اللي خاصكم نعرفهم باش تفهم لي جا ان شاء الله. المهم غنحاول نكمل ان شاء الله في هذا السيستم نيرفو حتى نساليو ان شاء الله. المهم نبداو على بركه الله. غنشوفوا اول حاجه ديفيزيون دي سيستم نيرفو. الوغ غنشوفوا كومون ايتي ديفيزي سو سيستم نيرفو بار لي سيانتيفيك. السيستم نيرفو مقسم عندنا لجوج، عندنا سيستم نيرفو سنترال وسيستم نيرفو بيريفيريك. بالنسبه للسيستم نيرفو سنترال عندنا فيه سيرفو، سيرفولي والترون سيريبرال، وعندنا موال ايبينيير. السيرفو والسيرفولي والترون سيريبرال كيعطونا لونسيفال. بالنسبه للسيستم نيرفو بيريفيريك مقسم لجوج، عندنا سيستم نيرفو اوتونوم وعندنا سيستم نيرفو سوماتيك. بالنسبه للسيستم نيرفو اوتونوم عندنا سيستم نيرفو سامباتيك وعندنا سيستم نيرفو باراسامباتيك. Alors, بالنسبة للسيستم نيرفو، السيستم نيرفو هو لو ليو دو لانتيغاسيون دو لانفورماسيون. يعني كاع لي كوموند اللي هما موتريس كيمشيو من السيستم نيرفو سنترال فيغ لي زيفيكتور اللي هما سوا يكونوا دي ميسكل ولا الكلوند. الوغ باغ اكزومبل باش كيكون عندنا مثلا لا شالور، يعني الحراره فاش كتقيس شي حاجه حاميه سخونه. الوغ عندنا دي نورون اللي هما سو فورم دو ريسيبتور سو لابو، يعني تحت الجلد ديالنا. الوغ كيديتيكتيو هذيك القضيه ديال الحراره، كيصيفطوا واحد لانفلينيرفو اللي هي سونسيتيف للسيرفو السيستم نيرفو سنترال. كتمشي حيت كيكون عندنا كتحكم فيها لا مول ايبينيير، كتشي واحد لانفلينيرفو اللي هي سونسيتيف السيستم نيرفو سنترال، وكترجع سو فورم دان لانفلينيرفو اللي هي موتريس. باش يبقى عندنا باش نديرو واحد كونتراكسيون باش نجمعوا يدينا باش ما نبقاوش باش نديرو الريبونس لداك ستيمولي، سيتادير رياكسيون دو لورغانيزم ان ستيمولي. الوغ الحاجه اللي كتربط لينا بين السيستم نيرفو سنترال وبين لي زيفيكتور هو السيستم نيرفو بيريفيريك. الوغ حيت السيستم نيرفو بيريفيريك مكون من دي نيرف، عندنا دي نيرف كرانيان، دي نيرف راشيديان. الوغ غتشوفوهم ان شاء الله، في الفيزيولوجي دي غروند فونكسيون غتشوفوا داكشي كامل ان شاء الله. الوغ بالنسبه للسيستم نيرفو بيريفيريك فيه دو فوا، عندنا لا فوا سونسيتيف غتسموها اغلبيه لا فوا افيرونت دي بيريفيري فيغ لو سيستم نيرفو سنترال، وعندنا la voie motrice اللي هي voie efférente غتسموها اغلبيه efférente دي سيستم نيرفو سنترال فيغ لي بيريفيري. سيتادير شنو هي الفوا سونسيتيف؟ يعني اللي كتمشي لنا لانفلي اللي كيدير لنا لانفلي من لي بيريفيري فيغ لو سيستم نيرفو سنترال، ولا فوا موتريس اللي كيدير لنا لانفلي من السيستم نيرفو سنترال للبيريفيري. الوغ بالنسبه للسيستم نيرفو اوتونوم عنده سميه اخرى، عنده سيستم نيرفو كيتسمى السيستم نيرفو فيجيتاتيف، راه انفولونتير سيتادير كيتحكم يعني مستقل ما كيتحكمش فيه شي حد. لانفلي نيرفو بروفونون دي سيستم نيرفو سنترال اي انفويي فيغ ميسكل ليس الميوكارد اي لي غلوند. المهم السيستم نيرفو اوتونوم راه كيتحكم في الميسكل ليس في الميوكارد. لي ميوكارد هما لي سيل كاردياك ولي غلوند، يعني هو اللي كيدير لنا السيكريسيون الكونتراكسيون ديال لي فيسور، هو اللي كيتحكم في الكونتراكسيون دي كور. المهم هذاك الشيء كامل. بالنسبه للسيستم نيرفو اوتونوم راه كنا شفنا بانه مقسم لجوج، سيستم نيرفو سامباتيك والسيستم نيرفو باراسامباتيك. بالنسبه للسيستم نيرفو سامباتيك كيطون اكتيفي لي زورغان، يعني هو اللي كيدير لنا لاكتيفاسيون الكونتراكسيون السيكريسيون، يعني مثلا بالنسبه لي غلوند. السيستم نيرفو باراسامباتيك هو لونتاغونيست ديال السيستم نيرفو سامباتيك، يعني هو اللي كيدير لنا كيطون ا ميتر او روبور، يعني هو اللي كيدير لنا الريلاكساسيون، يعني هو كيدير لنا لينيبيسيون دو لا سيكريسيون. المهم هو لونتاغونيست ديال السيستم نيرفو سامباتيك. بالنسبه للسيستم نيرفو سوماتيك راه فولونتير، يعني سيتادير حنا اللي كنتحكموا فيه، الا في لي نيرفو بروفونون دي سيستم نيرفو سنترال اي انفويي فيغ لي ميسكل ستريي سكوليتيك. بالنسبه للسيستم نيرفو سوماتيك راه هو الميسكل ستريي، مثلا بحال البيسبس تريسبس لي مولي حنا اللي كنتحكموا فيهم. الوغ بغيت نشير لواحد الحاجه بان عندنا دو تيب ديال لي ميسكل في الذات ديالنا، عندنا الميسكل ليس وعندنا الميسكل ستريي. بالنسبه للميسكل ليس بحال لي ميوكارد يعني السيل الكاردياك، بحال الميسكل ليس اللي كاين او نيفو ديال لي فيسو، هذا الميسكل ليس. وعندنا الميسكل ستريي هو الميسكل سكوليتيك، يعني اللي لاصق في العظم لاصق في السكولات، يعني بحال البيسبس تريسبس لي مولي. بالنسبه للنيفروغلي هما لي سيلين اللي كاينين في السيستم اللي هما دي سيلين كاينين او نيفو دي سيستم نيرفو. كاينين عندنا لي سيل غليال كاين فيهم 4 تيب. عندنا لي زاستروسيت فيهم دو تيب، عندنا لي زاستروسيت دو تيب 1 ولي زاستروسيت دو تيب 2. لي زاستروسيت دو تيب 1 هما اللي كاسيرونونا لا نيتريسيون، يعني هما اللي كيتحكموا، هما اللي كيوفروا لا نيتريسيون ديال لي نورون. وبالنسبه لاستروسيت دو تيب 2 هما اللي كيدير لنا غوكابتور ديال النورو ترانسميتور. غنشوفوا بان كاينين دو نورو ترانسميتور كيشدوهم لي زاستروسيت دو تيب 2 باش يديروا لهم ديغراداسيون من بعد ما النورو ترانسميتور يدير الفونكسيون ديالو.
عندنا لي زوليغو دوندروسيت. الوغ هاد لي زوليغو دوندروسيت اش كيديروا لنا؟ كيديروا لنا فورماسيون دي غان دو ميلين في السيستم نيرفو سنترال. او نيفو دي سيستم نيرفو بيريفيريك عندنا لي سيليل دو شوان هما اللي كيديروا لنا الفورماسيون دي غان دو ميلين. بالنسبه لي ميكروغلي راهم كينتميو للجروب ديال لي ماكروفاج، هما دي سيليل ايمينيتير اللي كيديروا لنا البروتيكسيون ديال لي سيليل نيرفو. الوغ كيحيدوا لي كور اترونجي، كيحيدوا لي سيليل مور. بالنسبه لي سيليل ايبونديمير هما لي سيليل كي فابريك لو ليكيد سيفالوراشيديان. يعني لي ليكيد سيفالوراشيديان سي لو ليكيد او بان توت لي كومبوزون دو لي سيستم نيرفو سنترال. بالنسبه لي نورون عندنا واحد الديفينيسيون ديال النورون. عندنا نورون كتسمى نورون و سيليل نيرفوز اي لينيتي فونكسيونيل دي سيستم نيرفو. قلنا بان النورون هي لينيتي فونكسيونيل، يعني هي الوحده الرئيسيه ديال السيستم نيرفو. الوغ عندها دي كاركتيرستيك. Caractéristique l'oul هي post-métotique, c'est-à-dire incapable de se diviser. يعني les cellules nerveuses ne sont pas capables de se diviser et de se multiplier. علاش؟ بحيث واحد العدد اللي كنتزادوا به كيكون عندنا هو اللي كيكون عندنا واحد الديفلوبمون فاش كنكونوا صغار، يعني عند شي لونفون. بالنسبه لشي لاديت ما كاين عندناش ديفيزيون، ما عندناش الملتيبليكاسيون ديال لي سيلين نيرفوس. الوغ هادشي فاش كنشوفوا شي انسان الا وقع ليه واحد البليسير ولا شي حاجه في شي نورون ولا مثلا في شي نيرف ولا شي حاجه ما كيرجعش، ما كيبقى كتبقى عنده هذيك المشكل، كيبقى عنده هذاك التروبل ولا ديك لانومالي افي، يعني حياته كامله. excitable c'est-à-dire elles sont capables de s'exciter. يعني les cellules nerveuses يعني الى جاهم واحد فاش كيطبق عليهم واحد ستيمولي الوغ كيوليو excitable. الوغ grande longévité c'est-à-dire كيعيشوا بزاف، حيت ملي كنكونوا صغار ما عندناش، حيت nous sommes pas capables de se multiplier et de se régénérer. الوغ هي علاش كيعيشوا بزاف. الا كانوا كيتلقاو واحد لاليمونطاسيون مقاده، الانسان كينعس مقاد، ما كيكونسوميش الكول، ما كيكونسوميش الكوكايين، ما كيكونسوميش لي بسيكوتروب، يعني اي حاجه اللي كتاجي او نيفو دي سيستم نيرفو. و سيكريتريس elles sont capables de sécréter des neurotransmetteurs. حيت عندنا لي سيلي نيرفوس راهم كيسيكريتو دي neurotransmetteurs. بالنسبه هذه واحد الشيما ديال النورون. الوغ النورون عندها دي دوندريت، لي دوندريت هما اللي كاين لي راميفيكاسيون اللي كاينين او نيفو دي سوما هو الكور سيلولار. بالنسبه عندنا لاكسون، عندنا الميلين هو اللي كيدير لنا كيسرع لينا لانفلي نيرفو، هذا هو الدور ديالو. عندنا لي نو دو رونفي هما اللي كيربطوا لنا بين لي كان دو ميلين، وعندنا السيليل دو شوان هما اللي كاينين اللي قلنا بانهم كيصوبوا لنا الكان دو ميلين او نيفو دي سيستم نيرفو بيريفيريك. بالنسبه للسيستم نيرفو سنترال عندنا les oligodendrocytes. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون ديال النورون عندنا لي نورون سونزيتيف وعندنا لي نورون موتور وعندنا لي زانتيرنورون. لي زانتيرنورون هما اللي كيربطوا لنا بين لي نورون سونزيتيف ولي نورون موتور. الوغ بالنسبه لي نورون سونزيتيف ممكن يكونوا دي نورون بيبولار، دي نورون ملتيبولار ولا دي نورون انيبولار. بالنسبه لي نورون موتور كيكونوا دي نورون ملتيبولار. الوغ لي نورون ملتيبولار ممكن يكونوا دي نورون سونزيتيف، ممكن يكونوا دي نورون موتور. الوغ بالنسبه لي بوتونسيال اي لي زانفلي نيرفو، الوغ لانفلي نيرفو اي لو بوتونسيال électrique se déplaçant sur l'axone après que le neurone ait été stimulé. Alors فاش كيوقع لنا واحد ستيميلاسيون ديال واحد النورون كدير لنا واحد الريجينيراسيون ديال واحد البوتونسيال. هذا البوتونسيال راه هو لانفلي نيرفو، كيمشي هذاك البوتونسيال كيمشي لو لونغ لاكسون حتى تيوصل تيرمينيزون الاكسونال. Alors بالنسبه للإكسيتابيليتي اي لا كاباسيتي ا réagir à un stimuli et à le convertir en influx nerveux. Alors l'excitabilité هي الكاباسيتي ديال واحد النورون انها ترد هذاك الستيمولي، هذاك تستجب لذاك الستيمولي وتردو سو فورم دان انفلي نيرفو. Alors بالنسبه لا كونديكتيفيتي هي لا كاباسيتي دو بروباغاسيون اي دو ترانسميسيون دو لانفلي نيرفو. يعني الكونديكتيفيتي هي القدره انها توصل هذيك لانفلي نيرفو لو لون دو لاكسون. Alors بالنسبه للبوتونسيال دو روبو est un potentiel de membrane d'une cellule excitable quand celle-ci est au repos. Alors le potentiel de repos هو البوتنسيال ديال واحد الخليه اكسيتابل، c'est-à-dire واحد النورون ملي كتكون او repos يعني ما عندها حتى ستيمولي. alors البوتنسيال دو repos غتشوفوا بانه كيبدا من
راه كاين من موان 50 حتى لموان 80 ولكن على حساب لي سيلول اغلبيه غتشوفوا بانه موان 75 موان 60 يعني 70 يعني ناقص 75 حتى ناقص 5 من ناقص 70 حتى ناقص 75 غتشوفوا اغلبيه هكا. بالنسبه هذه واحد الشيما كتمثل لنا qui représente la concentration des lésions à l'intérieur et à l'extérieur des cellules. Alors كنلاحظوا بان on remarque chez بالنسبه للأنا بلس والسي الموان والسي 2 بلس عندنا بان concentration des lésions à l'extérieur de la cellule est plus élevée par rapport à l'intérieur de la cellule. Par contre chez le potassium on remarque que la concentration des ions à l'intérieur de la cellule est supérieure par rapport à l'extérieur de la cellule. Outside, c'est-à-dire à l'extérieur de la cellule. Inside outside cell, c'est-à-dire à l'extérieur de la cellule. Inside cell, c'est-à-dire à l'intérieur de la cellule. Le potentiel gradient, qui est le potentiel local, est une modification locale et brève des potentiels membranaires. Cette modification locale ممكن تكون dépolarisation, ممكن تكون hyperpolarisation. Alors voici le figure الأولى كتمثل لنا elle représente le premier schéma représente une dépolarisation, ou le deuxième schéma représente une hyperpolarisation. Alors, le potentiel d'action est un événement court durant lequel le potentiel membranaire d'une cellule excitable augmente puis chute rapidement. واحد البوتنسيال اللي في الوقيته ديالو كيوقع كيطلع وكيهبط بزربه كيكون داكشي بلي ميلي سكوند. الوغ فواسي هاد الشيء ما غتفهموا منها مزيان. كيكون عندنا واحد ديبولاريزاسيون، كيكون عندنا واحد السوي. الوغ ما يمكنش يوقع لنا واحد الريجينيراسيون ديال البوتونسيال داكسيون الا ما كانش عندنا واحد السوي. الوغ كتوقع لنا واحد ديبولاريزاسيون وي كتوقع لنا واحد الغوبولاريزاسيون وواحد ليبربولاريزاسيون شويه كيرجع البوتونسيال دو روبو. الوغ في الديبولاريزاسيون كيكون عندنا واحد لونطري ماسيف ديال لي زيون صوديك. بالنسبه للغوبولاريزاسيون كيكون عندنا واحد السورتي ديال لي زيون كا بلس. بالنسبه للهيبربولاريزاسيون كيكون عندنا واحد السورتي اكسيسيف ديال لي زيون كا بلس. بالنسبه فاش كيرجع البوتونسيال دو روبو كيكون عندنا كتكون كيرجع باغ لا بومب انا بلس كا بلس ا تي بي از. الوغ بالنسبه للبوتونسيال داكسيون راه خاد لا لوا دي تو او ريان. الوغ اش فيه بغى يقول هاد لوا دي تو او ريان؟ الوغ الا ما وقعش لنا الا ما وصلش داك الستيميلي الا ما وصلش للسوي ما يمكنش يوصل لنا، ما يمكنش يتريجينيرا لنا البوتونسيال داكسيون. الوغ اما غادي يكون عندنا بوتونسيال داكسيون اما ما غادي يكونش. هذا هو لا لوا دي تو او ريان. يعني اون فوا الا وصل داك الستيميلي السوي باش يوقع لنا الريجينيراسيون ديال البوتونسيال داكسيون غيكون عندنا بوتونسيال داكسيون. الا ما وصلش لداك السوي ما غاديش يكون عندنا بوتونسيال داكسيون. الوغ بغيت نشير حتى لواحد الحاجه اخرى بالنسبه للبوتونسيال داكسيون. كيوقع فاش كيوقع فاش كيوصل داك الكورون كيوصل لا زون دو غاشيت. الا ما وصلش لا زون دو غاشيت ما كيوقعش لنا ريجينيراسيون ديال البوتونسيال داكسيون. الوغ هادي فواسي واحد الشيما نفس هذيك اللي داز غير شويه. هادي بالنسبه للكونديكتونس صوديك كونديكتونس بوتاسيك، يعني سافير لونطري ديال الصوديوم لونطري ديال البوتاسيوم كما شرحت قبيله. الوغ بالنسبه هادي واحد الشيما كتريبريزونتي لي كانون ممبرانير. عندنا لي كانون صوديك ديال انا بلس، عندنا لي كانون بوتاسيك، عندنا البومب انا بلس كا بلس تي بي از. هذه هي اللي كدير لنا الغوتور ديال البوتونسيال او روبو باغ السورتي ديال 3 انا بلس و لونطري ديال 2 انا بلس 2 كا بلس ديزولي. الوغ بالنسبه لارك دو ريفلكس لاك دو ريفلكس مكون من 5 ديال لي زيليمون. عندنا تيكون عندنا الريسيبتور تيكون عندنا الفوا افيرونت اللي عندنا واحد النورون افيرونت، تيكون عندنا واحد السونتر دانتيغراسيون، كيكون عندنا الفوا واحد النورون اللي هي افيرونت، وكيكون عندنا ليفيكتور. هذا هو الارك اللي كدور عليه كلشي. بالنسبه اللي كيوقع واحد السيميلي كيمشي سونتر دانتيغراسيون كيعطي واحد الريبونس. المهم هذا ضروري خاصكم تكونوا شادينه. كيكون عندنا واحد السيميلي كياكتيفي لنا واحد الريسيبتور. داك الريسيبتور ممكن يكون تتكون واحد السيلين نيرفوز. ديك السيلين نيرفوز كتصيفط واحد لانفلي نيرفو اللي هي سونزيتيف للسونتر دانتيغراسيون اللي هو السيستم نيرفو سنترال. كترجع هذيك السيستم نيرفو سنترال كيدير لها التريتمون د لانفورماسيون، كيصيفط واحد لانفلي نيرفو اللي هي افيرونت سيتادير موتريس لواحد ليفيكتور باش يدير واحد الريبونس. دور اون فوا كيدير لنا الريبونس باش نديرو الرياكسيون لداك ستيمولي. الوغ بالنسبه هادشي كان دي زينونسي دو باز
باش تعرفوهم. نتمنى تكون كانت الامور واضحه وقدرت نوصل لكم لو ماكسيموم بوسيبل. اسويفا ان شاء الله نكملوا هادشي من بعد ان شاء الله. السلام عليكم.